مش هدرة كبيرة اللي شفنا كان السيور حكاية سهلة على الآخر. باهي اوكي. هذه l'opération du 5. بعد عندي le 7 عندنا sortie de 100 unités. Le 7 عندنا sortie de 100 unités. باهي باش خرج 200 منين كيفاش خرجوه؟ عندنا 100 ساعة خرجوا 100 هي الأولى. الكونيتير دونك باش نبدا بالستوك الفوقاني اللي هو 280 و 100 أخرى من ستوك 280 دونك تعطينا 28000 نفسها هذاك ستوك الأول. تقعد لي 100 باش نزيد نخرجها من ستوك الثاني اللي هو فيها 260 تعطيني 26000. من بعد نمشي نحسب شنو قعد. 100 الأولى خرجت، 500 خرجنا منها 400 خرجنا منها 100 باردون قعدت 400 ب 260 تعطينا 104000 وستوك الأخراني 100 مازالت تقعد هي نفسها 100 ب 250 25000 بس خرجنا 25000. باهي بعد عندنا زادة بعد لو 7 عندي le 12. Le 12 عندنا 300 unités sortie de 300 unités كيف باش نخرج 300 دونك 300 منين باش نخرجوها عندي 400 ستوك الأول دونك ديريكتومون نجم نخرج 300 من ستوك هذاك نتاع 400 اللي الكونيتير نتاعو 206 قداش تعطينا هادي 78 78 قداش يقعد عندنا ال 400 هذيك تاخد منها 100 هذا خرج من 300 100 260 تعطينا 26000 والثانية 100 250 تعطينا 25000. الوورد رجعت انت والله مشكلة. دونك تعطينا هذه قلنا 25000 الأخرانية. دونك آخر أونتري 21 عندنا أونتري لما نثبتو 21 400 fois 230. تعطينا 92. Donc il y en a 3 stocks. 100 100 400.
باهي ساهيم كي خادمينها الكل فيش دو ستوك تحب نعملو كما صح. لازمنا نصلحوها باش نخدمو بها. المشكلة اللي الوورد رجعت فلنتا هذه هي نعرف اللي خادمينها واللي ساهلة أسهل من هكا ما فماش. منجموش تعديو للبيت. 231 92 آخر وحدة سورتي 450 unité. نجي هوني 450 كيف باش نخرجوها؟ باش نخرجو باش نعاودو الكل. باش نخرجو 100% وقد باش يقعد في الآخر هما 450 باش نخرجو 250. التوتال يعطينا 117 117 يعطينا شنو 240 كي نضربو 250 في 230 تعطينا 57 500 ويقعد عندنا 400 خرجنا من 250 باش يقعد عندنا 150 الكوينتير الأخراني اللي هو 230. دونك ديجا عطانا باش نثبت ونعاود نهبطو 150 هذه ستوك فينال. نهبطو زادا 34 500. إيه توتال دي سورتي تو سورتي اون فالور اللي حاجتي بيه هنا باش نحسبو المارج. قداش لي سورتي 240 500 هذوما لي سورتي. والكونتيتي يظل 950 حسبناه قبيله. وي 950 l'achat لها اليمين هكاكا. هذه fiche de stock selon la méthode PEPS. C'est une hypothèse. ب نرجع توا لل question suivante اللي هي الكيستيون باش قديه احنا. B. Déterminer la marge commerciale globale du mois de décembre selon les deux méthodes en achevant l'annexe 2. L'annexe 2 اللي هو تحت fiche de stock. شنو فيه؟ نعم نطلع هذا l'annexe. Marge commerciale. كما نعرف المارج كوميرسيال الفورمول نتاعو هو chiffre d'affaires moins coût des sorties. chiffre d'affaires moins coût total des services vendus اللي هو الكو دي سورتي باش نلقاو مارج جلوبال. وهوني طلب مني باش نحسب الشيفر دافير دونك كيما نعرفو الناس كل شيفر دافير هو الكونتيتي فوا لو بري. كي نشوفو هوني الكونتيتي اللي بعناه نتذكروها 950 ولو بري دو فونت الكل فيكس كونستون 320 دونك باش نضربو ديريكتومون فوا 320. دونك ناخدو الكونتيتي 950 ونضربو فوا 900 950 فوا 230 نشوفو قداش تجي 304 نكتبوها الساعة.
Donc, il y a les détails de calcul. 950 unités fois 230 تينا 304. هذا الشيفر دافير، وهذا الشيفر دافير ما يتبدلش لي دو ميثود، هو نفسه. ما نجمش نقارن بين دو شيفر دافير ديفيرون. Le coût d'achat total du service invendu هما لي سورتي هذوما اللي تبدل. بالنسبة للبيبس عندنا هذه 140 ناخذ سورتي هذه في البيبس، والسورتي نتاع السي ام بي حسبناها في لي كيستيون قبل. نذكر قداه لي كيستيون الثانية فولي فوالا لي سورتي 237 500. aussi ساهل ما فيه حتى شيء، ابليكاسيون ديريكت، ما فما حتى استيوس ولا حتى عادي. ديجا حاسب لي مارج كوميرسيال، حتى كان ما ذكرتهاش نجم نطلعها. وبالنسبه للبيبس المارج تجينا 63 500، ونكتب اللوطه لوبيراسيون كيفاش تقيناها اللي هي 304 موان 240 500. هذه l'opération معناتها détail de calcul. Alors, c'est important détail de calcul هذايا باش يعطيك عليه النوت. ما تحطلوش ديريكتومون، ما تعملوش كي تطلب الديتاي دو كالكول لازم الديتاي دو كالكول. دونك نلاحظوا هوني أنا هي الميثود اللي تعطينا أكثر مارج اللي هي الميثود سو ام بي. سو ام بي هوني تعطيني مارج كوميرسيال لا بلوز إلفي 66,500 أكثر من 63,500. دونك l'entreprise يساعدها بور ماكسيميزي المارج نتاعها اللي هو اوبجيكتيف عندها باش تستعمل الميثود سو ام بي فان دو بيريود مش البيبس. دونك في الكيستيون اللي بعدها اللي يكتب حاجة يفسخ. L'entreprise a-t-elle intérêt d'adopter le procédé de premier entrée, premier sortie pour l'article service à table justifié? Je نقول non. على خاطر السو ام بي هي elle majeure le résultat, elle maximise la marge commerciale. Donc, ما يساعدوش يبدل monsieur un P للبيبس. L'entreprise n'a pas intérêt à faire ça. Donc, l'entreprise n'a pas intérêt à adopter la méthode PEPS car elle minore, elle ne maximise pas la marge commerciale. Donc, ما يساعدناش نخدموا بالبيبس. يساعدنا نخدموا بالسي ام بي. نمشيو توا باش نشوفوا البارتي بي. Partie B, normalement, تابعة la rotation. La société vous fournit les renseignements suivants concernant les mouvements de l'article MUX. 2018-2019, stock final en 2018. اللي هو بيدو stock initial en 2019, 54 indicateurs de stock initial. Le stock final en 2019 هو 60. Stock moyen معناش في 2018 تعنا نتاع 2019. Coût d'achat des mugs vendus اللي هما les sorties l'achat vendu. Le taux de rotation يقصد بها le coefficient de rotation, la vitesse de rotation de 75 fois. Durée de stockage 144 jours. Durée كما نعرفوا هي période sur R. période اللي عندي هو اللي نختم بالannée 2018 و 2019 والدوري يعطي لي بالجور. دونك نعمل 360 sur R. هذه الفورمول نتاع
la durée de rotation, DMS. La rotation du secteur, le secteur عطاهيلي باش نعمل من بعد comparaison dans le temps 5 fois. Secteur 5 fois. Fallait compléter le tableau en un X 3. Tous les calculs doivent être justifiés. أي حاجة باش تكتبها توريك كيفاش تخدم ليه. Donc نمشيو ناخذ النكس اللي عندنا النكس 3. Voilà l'annexe 3. Alors, tout d'abord, on va calculer ستوك مويا ما عنديش. ستوك مويا ما نجمش نطلعو انا توا على خاطر ما عنديش ستوك انيسيال نتاع 2018 عندي كان ستوك فينال. دونك نجم نطلعو من الروتاسيون. الروتاسيون كيفاش نخرجوها؟ ابارتير من الدوري. الدوري نعرفو الدوري هي كما قلنا دوري ايجال 360 sur R. Donc R égale 360 sur durée. Donc R égale 360 sur 144 égale 2,5 fois. C'est-à-dire la rotation. La rotation, وين عندي السورتي نجم نطلع ستوك موين سهل. نرجع للستوك موين. احنا نعرف الروتاسيون هي السورتي على ستوك موين. Rotation égale sortie sur stock moyen. Donc, stock moyen égale sortie sur rotation. Égale 123 750. 123 750 sur 2,5. Donc, Tatina, 49 500 dinars. Puis 2019 عندي ستوك فينال عندي ستوك موين. ما نجمش نخدمها عزة هكاكا ستوك فينال بلس ستوك انيسيال سور دو. ما نجمش على خاطر ما عنديش ستوك انيسيال اللي هو نتاع 2017. دونك لازم نشوف ثنية أخرى وهاني قلت لك كيفاش خرجتها من الروتاسيون. مادام عندي روتاسيون اللي هي السورتي على ستوك موين وعندي السورتي قلبنا الفورمول نتاع الروتاسيون باش خرجنا ستوك موين. عملنا السورتي على الروتاسيون. خرجنا السورتي من الروتاسيون. باهي coût d'achat des mux vendus sorti توا هوني عندي ستوك موين وعندي الروتاسيون نفس الفورمول لأن نعرف اللي الروتاسيون هي sorti مع ستوك موين. دونك السورتي إيجال روتاسيون فوا المرة هذي باش نقلب الفورمول تولي فوا إيجال روتاسيون فوا ستوك موين égale rotation à 2,75 fois 57 000 égale 156 759. هذوما اللي سورتي نجم حتى نطلع معناتها نلوج منها لاشا. دوري دو ستوكاج توا دي ام اس
durée de stockage, donc باش نعملو 360 sur R اللي هي 2,75 sur 2,75 قداش تعطينا 131 jours. هذايا جور نعملو ديما l'arrondissement نزيدو نهار. On a DMS 2,75 jours. B. Une question قال لي commenter. Là, j'ai une question. Commenter les résultats obtenus. On chauffe le secteur 5 fois. Donc, je fais une comparaison dans le secteur ou dans le temps. Alors, le commentaire. Donc, on va comparer tout d'abord comparaison dans le temps. Donc, comparer la rotation, elle a augmenté. حاجة باهية. الدوري زاد نقص. حاجة باهية. Donc, la rotation a augmenté. Devient plus rapide. En 2019 par rapport à 2018. Alors, la durée de stockage a diminué. J'avais. Et par rapport au secteur, la rotation de l'entreprise est plus lente que le secteur. Puisque احنا 2,75 عندنا وهما عندهم 5 fois. Alors, on a des coûts de stockage plus élevés. واحنا كنا نذكروا l'entreprise قلنا عندها مشكلة مع الcoût de stockage plus élevé. Alors, donc, il s'agit d'une mauvaise gestion du stock. Puisque هي entreprise commerciale, donc on a مشكلة في vente. C'est un problème de vente. Stock نتاعنا مش قاعد خارج كيما les fournisseurs كيما les autres concurrents. يعني احنا عندنا مشكلة في البيوع نتاعنا الستوك مش قاعد يتباع. بالنسبة للسيكتور ديما يعطيك نتاع آخر عام. يعني كومباريزون نتاع 2019 ديما ما يعطينيش نتاع العام اللي قبله. يعطيني آخر عام وأنا نكومباري بيه. دونك السيكتور أكثر من الانتربريز يعني احنا أقل من السيكتور. C'est une mauvaise gestion de stock, c'est un problème de mes ventes. Mais هذه partie de la rotation des dossiers lourds normalement fait. Dossier 2, les fiches gestion prévisionnelle des stocks, فيها un niveau de stock وفيها الولس. هذه section fine. Donc, alors, donc, la société envisage de commercialiser un nouvel article
service café Arbi. La gérante, Madame Manel, prévoit que les achats sont réguliers annuellement. هذه hypothèse نتاع ويلسون. Elle vous fournit un schéma, le schéma ci-dessous, et vous demande alors de la conseiller sur la nouvelle politique d'approvisionnement. هذا الشيما نقراو الشيما مع بعضنا. schéma واضح. عندنا ستوك maximum 975. عندنا le temps هذا عام. هوني عندنا 28. هذا 28 c'est la date de commande. l'automne هذا 75 هو الستوك de sécurité. وهذا ستوك minimum. والستوك هذا c'est le stock d'alerte. Donc l'entreprise هوني في الشيما هذا عندها 2 commandes. هذه commande الأولى من 75 ل 975 يعني نمشيو في 900. والكوموند الثانية هوني تطلع في الدات نتاع 72. Déterminer le nombre annuel prévisionnel des commandes. Donc l'entreprise هوني باش نخرجوا النمبر دو كوموند ان كيفاش نخرجوه. Donc N, merci. Donc N احنا عندنا هذيا 72. 72 هي تمثل la durée de réapprovisionnement. L'entreprise مش 72 الدات الأولى نتاع الليفريزون هي 36 والدات الثانية نتاع الليفريزون الثانية هي 72. دونك durée de réapprovisionnement هي نطرحوهم من بعضهم باش نعرفوا لونتربريز كل قداه تشري. كي نعرفوا الدوري نجموا نطلعوا منها ان خاطر ان نجموا نطلعوها من الدوري كيف نعرفوا كل قداه نشري. دونك الدوري دو ريابروفيزيونمون اللي هي ليفريزون 2 مون ليفريزون 1 ولا كوموند 2 مون كوموند 1. انا ما عنديش كوموند 2. دونك durée de réapprovisionnement égale 72 moins 36. Donc هذايا كل قدايه تعاود تشري 72 moins 36. l'entreprise تشري كل 36 جور. ديجا الكوموند الاولى معناتها الليفريزون الاولى جات بعد 36 من 0 ل 36. الكوموند الثانية جات بعد 36 فرين ل 72 اكسترا. فاحنا نعرفوا اللي ان هي 360 سور الدوري. إذا كان أنا نشري كل 36 معناها في العام راني نشري 10 كوموند. دونك هذايا لو نومبر انويل دو كوموند يتسمى زادا لا كادونس. الكوموند شبيها عداها من 28. أي كوموند عداها 28 وما نعرفش الكوموند اللي بعدها وقتاش. لا ان ماهيش ان ايتوال ما قاليش اوبتيمال. هذه ان عادية. هذه ان تتسمى اكتويل. هو يخدم توا 10 كوموند. تبقى هي اوبتيمال ولا ماهيش اوبتيمال ما ندروش الى حد الان ما نعرفش. دونك وما قاليش راهي اوبتيمال. دونك هذه اكتويل. من بعد قال لي كالكولي لا كونتيتي بار كوموند. ان لا ما نجمش نعمل ما عنديش كونتيتي الكبيره باش نعمل هكاك الكونتيتي الكبيره على الكونتيتي الصغيره. كان جات عندي كونتيتي الكبيره انا نقسمها على الكونتيتي الصغيره اللي باش نطلعها توا قال لي ديتيرميني لا كونتيتي بار كوموند. كونتيتي بار كوموند اللي هي الكيو الصغيره. كونتيتي بار كوموند هذيا سهله كيفاش نطلعوها فيها فورمول اللي هي ستوك ماكسيموم الا ستوك
دي سيكوريتي. حتى من غير القاعدة بالجرافيك تبدا واضحة. بالجرافيك تبدا واضحة. شو صغيرة égal c'est la quantité par commande. donc احنا في الجرافيك طلعنا من 75 pardon وصلنا ل 975. لحظة برك. بون هو قريب باش يقص ال 40 مينوت هذوما باش نعاود نبعث لكم اللين آخر. جوست نكمل كيستيون ولا زوز. دونك هو طلع من 75 أي من 75 وصل ل 975. دونك هذه هي البار هذه الواقفة هذيك هي الكونتيتي بار كوموند اللي هي تمثل الستوك ماكس إلا ستوك دو sécurité. Donc, l'entreprise تشري في 900 unités chaque commande par commande. Et alors, نجم نطلع لا غلط محمد. أنت ما عندكش 72 هذه ماهيش دات دو كوموند الثانية. دات دو كوموند الثانية نورمالمون تهبط من هذه. ما عنديش هاي في الانترسكسيون هذه نورمالمون تبدأ عندي هاك. نورمالمون تبدأ عندي هذه باش نعرف أنا ما عنديش. مي عندي لي ليفريزون. دونك نجم نطرح لي ليفريزون زوز. فهمت. كان جات عندي الدات نتاع الكوموند الثانية راه نلقيناها. باهي شنو هو الآخر؟ قال لي توا اون ديدوير لا كونتيتي ا اشتي بار. ساهلة. بويسكو أنا نشري في قديه كل مرة نشري في 900. قديه عندي من كوموند نعدي فيها نعدي في 10. دونك الكونتيتي الكبيرة هي الكونتيتي الصغيرة فوا 10. 900 فوا 10. دونك باش نبعث لكم اللين آخر توا خاطر هذا سايي. دونك الكونتيتي الكبيرة هي الكونتيتي الصغيرة فوا n égal q fois n égal 900 fois 36 commandes. هذه مش 36 سامحني 10 commandes. Donc égal 9